قالوا ناس زمان كي تطيح الجمرة في يدك ما تكوينيش بها وانا غافل، مدها لي نشدها عليك. الكلب اذا عض اليد اللي طعمته عرف باللي كاينه يد اخرى وكلاته. الراجل اذا نسى الام اللي رباته اعرف باللي كاينه عقرب بسمها سقاتو. اللي مكوي من مواليه ما تحرقو كية البراني، واللي راح وخلاك يجي نهار ويتمناك، واللي داتو الفهامه ترجعوا ندامة. الخداع يبقى خداع يعيا ويري بساسو، والبصل يبقى بصل طول حياته يتغرس على راسو. كاين ناس وناس، ناس لسانها عسل وناس لسانها سم، ناس في جرتها الخير وناس في جرتها الهم. كاين ناس هما وكاين ناس كي العسل في القرجومة، وكاين ناس ملك الموت لهما. كاين ناس تستاهل تنبس على الراس، وكاين ناس تستاهل الضرب بالمهرس. الدنيا ديار وكل دار فيها اسرار، قلب فرحان وقلب مضرار، واحد خدام وواحد محتار، واحد بيت على الحرير وواحد بيت على النار. لو كان جا الرزق قد التعب راهي البهايم تكركر في الذهب. الله يهدينا.